عشان تعرف ان انا راح احاول اسوي كل شيء عشان اكون بحياتك. فاطمه انا ظلمتك معي، يمكن ابتعدنا عن بعض من غير ما اشرح لك شنو تعني لك او شنو تعني لي هالعلاقه. انت ظلمت نفسك، مو بس انا، مو لانه ما تواعدنا، لا، لان احنا افترقنا. كل شيء عقب علاقتنا صار غلط. تصدق لو اقول لك شيء؟ لو حسيت للحظه ان انت سعيد ومرتاح بحياتك معاها، كان انا مو هني اليوم. انا خطيت خطوه واحده صوبك عقب ما عرفت بمشاكلك معاها، بس هذا انت هني الحين. خطيت 10 خطوات صوبي، تروح وترجع لي. خالد انت تحبني لليوم ولي باكر، هالشيء انا احسه واقراه بعيونك. انا افهمك اكثر من كل الناس. هذا احنا تربينا وكبرنا وعشنا مع بعض، ليش مره تحك بعض؟ ولورا، انا احب لورا، ما اعرف اكذب، احب لورا واخاف عليها تشتاق لها بعد. تقدر تقولي شو تحس فيه؟ انا فاهمه مشاعرك هذه معاها. ليش لورا مجنونه مثلك ويمكن تحبك، بس حبكم مبني على منو يتملك الثاني مو على التوافق. عشان كذي انتو دائما مختلفين ودائما على مشاكل. عادل، صار لي سنه معاها ومن مشكله لمشكله، ما اعرف طعم الراحه. انت لو تنفصل عن لورا راح تصير غريبه عنك. عادي راح يتم بينكم ذكريات وأيام حلوة، بس بالنهاية راح تقدر تعيش حياة ثانية، يمكن تكون سعيدة، يمكن تشكرك على الانفصال هذا.